إذا رأيتني فابكي. هذا ما نحته أسلاف الأوروبيون على الصخور الموجودة في قاع أنهارهم الكبرى، والتي كشفت بعد جفاف النهر وظهورها إلى الأعلى. كانت علامة على ندرة المياه وانتشار المجاعة. اليوم تظهر من جديد، ويظهر مع جفاف الأنهار قنابل وذخائر من مخلفات الحرب العالمية الثانية قد تنفجر في أي لحظة. في الجهة المقابلة، اكتشاف أنهار باطنية وسيول تضرب الربع الخالي من الأرض لتنذر بتحقق نبوءة محمدية تقول: لا تقوم الساعة حتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا. فهل حقا ستتحول صحراء الربع الخالي إلى جنات ونعيم؟ وهل يرتبط هذا بدورة مناخية كونية كما صرح بذلك أهل الاختصاص؟ وتحول جزيرة العرب إلى مروج وأنهار، وتحول أوروبا القارة العجوز إلى أرض قاحلة تعاني قلة المياه. قبل الإجابة لا تنسى أخي الكريم، أختي الكريمة، الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس ليصلك جديد قناة نمي عقلك. أحجار الجوع نحتها السكان القدامى للتحذير من قرب المجاعات. بدأت بالظهور في أوروبا بعد انخفاض مستوى الأنهار. على ضفاف نهر إلبه في ألمانيا ظهر حجر مكتوب عليه بالألمانية: إذا رأيتني فابكي. يعود تاريخه إلى الجفاف الذي أصاب البلاد سنة 1616. فكانت عادة الأوروبيين أنهم إذا انخفض منسوب المياه وظهرت الأحجار يكتبون تاريخ الحقبة التي كانوا يعيشونها، وقد كتبوا عبارات بمنزلة التحذير للناس من المجاعات. ومن بين هذه العبارات: الحياة ستزدهر فور اختفاء هذا الحجر. فالنحت على الصخور يعبر عن آلام القدامى من سوء الجفاف الذي أدى إلى تلف الحصاد ونقص الغذاء وارتفاع الأسعار وجوع الفقراء. نهر الدانوب من أكبر أنهار أوروبا، يمر بستة دول ويمثل شريان الدول المائي والاقتصادي. نزل منسوبه حتى انكشفت سفن تعود للحرب العالمية الثانية. بلغ عدد هذه السفن ما يزيد عن 20 سفينة، بالإضافة إلى مدافع وذخائر وقنابل تهدد بالانفجار، بالإضافة إلى خسائر بالمليارات أصابت الشركات التي لم تعد تستطيع الشحن في السفن التي تعبر هذا النهر. نهر إلبا ينبع من التشيك ويصل بحر الشمال الألماني. هو كذلك تضرر وظهرت الصخور المنحوتة والتي سمتها قناة الحرة الأمريكية أحجار الجوع. نهر الراين كذلك لم يسلم، وقد تسبب في شلل اقتصادي خفض حمولات السفن التجاري إلى 30% حتى لا تصطدم بالقاع. الجزيرة تصدر أخبارها بحقائق خطيرة عن جفاف أنهار بو والراين والتايمز. وعلى صفحة إرتشي أونلاين البريطانية قالت: لأول مرة في التاريخ جفاف منابع نهر التايمز في بريطانيا. فمنابع نهر التايمز جفت، وقد أعلنت إنجلترا حالة الجفاف بأجزاء من بلادها، وفرضت قيودا على استخدام المياه، فمنعت ري الحدائق وغسل السيارات وملء أحواض السباحة. وليست إنجلترا فقط، بل أغلب دول الاتحاد الأوروبي أخذت تفرض قيودا على المياه. فالحكومة الإيطالية أعلنت حالة الطوارئ ل5 مناطق، ومنعت ري الأشجار المثمرة. وأعلن عمدة مدينة فيرونا حظر ري الحدائق والملاعب الرياضية وغسل السيارات وملء المسابح. وفرضت مدينة بيزا تقنينا حادا حيث لا يمكن استعمال مياه الشرب إلا للاستخدام المنزلي والنظافة الشخصية، وفي حال عدم الامتثال فإن الغرامات تصل إلى 500 يورو. في الجهة المقابلة نجد سيولا وفيضانات في الربع الخالي وجزيرة العرب. فهذا مقدمة لما رواه مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال حتى تعود، ولم يقل حتى تصبح، أي أن جزيرة العرب كانت فيما مضى مروجا وأنهارا ثم أصبحت صحراء مقفرة. عندما أرسلت ناسا قمرا صناعيا إلى المملكة السعودية، وبالضبط إلى المنطقة الفاصلة بين السعودية وسلطنة عمان، أي منطقة الربع الخالي، اكتشفوا أن هناك مجاري لأنهار تحت أرضية تمتد لكيلومترات كانت موجودة فيما سبق. كما اكتشفوا آثار وبقايا لحيوانات كالفيلة كانت بالمنطقة، أي أن المنطقة كانت بها غابات وبساتين وكانت مروجة. فناسا قالت أن جزيرة العرب كانت مثل أوروبا قبل 5000 سنة ثم أصبحت قاحلة، وهذا يثبت صحة
نبوءة النبي صلى الله عليه وسلم، حيث قال أن جزيرة العرب ستعود مروجا وأنهارا. فجزيرة العرب كانت يوما ما سيولا وغابات وبساتين. ويرى المختصون في المناخ ومنظمة الأمم المتحدة أن هذا الجو ليس بظرف طارئ، بل هو تغير في المنظومة وتحول في المناخ، والحل الوحيد ومحاولة التأقلم مع هذه الأجواء. About the temperature, it's about the impact on water associated with warming, and this is going to continue into the way that our climate is changing so that we can begin to live in a. فبناء على ما قاله المختصون وما أثبتته ناسا وأقمارها الصناعية، فهل سنتحول نحو جزيرة عربية يسودها أجواء التي كانت تسود أوروبا؟ وهل ستتحول أوروبا إلى أرض مقفرة وصحراء يقل فيها الماء؟